الدنيا طلابة غجر ما تستحي من الصوت، والملحة محبس نبو وضيع ببطن الحوت. الله. والحب جنازة بلم والمخيط الزاتوت، بصحراء لوحدنا سوا. إيه. ويقلدن مهرتك خلي مهرتك تفوت. الله الله، بصحراء وحدنا سوا. بصحراء لوحدنا سوا. ويقلدن مهرتك. ويقلدن مهرتك خلي مهرتك تفوت. الله. موسم عثاره ولسن ما بيهن اسم الله، وعود بقصته ندى كان ريج عبد الله. رد تستحي نشزت خئمه وجرس بالباب، الوادم الخيرة قضت شجرة بدرب طلاب. الله. وتنوره هن عفة ما يقتنع بالقصب يركض على البلاب. ايش يعجبني موت الحطب، دبر الروحه كتف يركض على الحطاب. دبر الروحه كتف، ايش يعجبني موت الحطب، دبر الروحه كتف يركض على الحطاب، يصعد على الحطاب. والصوت يحلى سجن الحرية للغربان، وبيهم تفاجأ لمن قلنا له انت انسان. والبارحه بالحلم للجنة خذنا حلم، ولقيت ذولا الامس طالبوا بالاوطان. وواحد سألني عرف قال لي بعدهم هل يسموننا امريكان. ومن الخجل غيرت. الله. غيرت قلت له انت شو ضعفان؟ قال المهم يا عدل حب الوطن سمنان. وش اخباركم بالارض؟ بعد بظهركم ذهب وتاكلون ادنان. قلت له الزغار كبروا، قال على نفس الدرب يسترزق الدفان. الله. قلت له انت شو منكسر بالجنة بس زعلان؟ قال انا جرح اهل ما طيبا علة الزيتون والرمان. وشلون ما زعلان؟ كتلون بيدي علم، كتبوا على جنازتي مجهولة العنوان. كتبوا على جنازتي وانا اصرخ بلا حكي، معودين انا عرف يا ناس انا فلان، واسمعهم الصايحوا هاي امها هل تتصل قلوا لها الملتقى يم قطعة الدفان. لا ولكم تاخروا، ام حنينة قلب متعلعل وخلصان، وتقول لي ما زعلان، كتلوني بيدي علم، كتبوا على جنازتي مجهولة العنوان. الله يعزك استاذ علي.